السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الرائعون، معكم أخوكم محمد من قناة الغربي تك. أتمنى أن تكونوا في أحسن حال بعد مسلسل طويل من التسريبات والشائعات خلال الفترة الأخيرة. أخيرا تم الإعلان رسميا عن الهاتف الذكي سامسونج جالاكسي F22، ويعتبر الأخ الشقيق لهاتف سامسونج جالاكسي A22، أي أنه سيكون هناك تشابه كبير بين مواصفات الهاتفين. وإن كنت من عشاق التقنية فأدعوك أخي الكريم للاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للتوصل بكل الإشعارات، وتشجيعنا بالضغط على زر الإعجاب. وعلى بركة الله نبدأ الفيديو. جاء سامسونج جالاكسي F22 مع شاشة سوبر أموليد مقاس 6.4 إنش بدقة HD+، تبلغ دقتها 720 بكسل فقط، ولكنها توفر معدل تحديث 90 هرتز وكثافة بكسلات 274 بكسل في الإنش، ونسبة عرض إلى ارتفاع تبلغ 20:9، وسطوع الشاشة يصل إلى 600 شمعة. الشاشة تقدم معدل تحديث عالي، ولكن جاء ذلك على حساب جودة الشاشة، وفي رأيي الشخصي أفضل أن تكون جودة الشاشة جيدة، ولا بأس أن تكون بمعدل تحديث 60 هرتز. أما ما يخص العدد الداخلي فقد جاء سامسونج جالاكسي F22 بمعالج ميدياتيك هيليو G80 8 نواة بدقة تصنيع 12 نانومتر، ومعالج رسوميات مالي G52 MC2، مدعوما بذاكرة وصول عشوائي بخيارين 4 أو 6 جيجا بايت. أما ذاكرة التخزين الداخلية هي الأخرى تأتي بخيارين 128 جيجا بايت أو 64 جيجا بايت، قابلة للتوسيع عبر منفذ بطاقة الذاكرة الخارجية الميموري كارد. الهاتف جيد من حيث العتاد، رغم أن المعالج المستخدم هنا غير موفر للطاقة، ولكن لا شيء يدعو للقلق، فالهاتف جاء ببطارية عملاقة بدرجة جنونية بسعة 6000 ملي أمبير، مع دعم تقنية الشحن السريع بقوة 15 واط، وذلك عبر منفذ USB Type-C. ولكن رغم ذلك سيستغرق الأمر قليلا من الوقت حتى يتم شحن البطارية 100% بسبب سعتها الكبيرة. وعند الحديث عن التصوير فجالاكسي F22 يأتي مع وحدة كاميرا خلفية رباعية العدسة، تتكون من كاميرا أساسية بدقة 48 ميجا بكسل، والكاميرا الثانية بزاوية واسعة جدا 123 درجة بدقة 8 ميجا بكسل، والكاميرا الثالثة مخصصة للتصوير القريب بدقة 2 ميجا بكسل مع فتحة عدسة F2.4. أما الأخيرة مخصصة لعمل العمق بدقة 2 ميجا بكسل ومع فتحة عدسة F2.4. وفي الأمام هناك كاميرا دقتها 13 ميجا بكسل، وهي موجودة داخل نوتش صغير. وعند الحديث عن الكاميرات لا تتوقع ذلك الأداء الخرافي، نعم، فهي تقدم أداء جيدا في ظروف الإضاءة الجيدة وعند اختيار الزاوية الجيدة، ولكن لا تعول عليها كثيرا، ولا سيما في ظروف الإضاءة المنخفضة. مستشعر بصمة الهاتف يأتي مدمجا في زر الباور، إضافة إلى دعم مستشعرات أخرى مثل التسارع والدوران والتقارب والبوصلة. ويعمل F22 بنظام تشغيل أندرويد 11 مع واجهة One UI Core 3. الهاتف سيكون مطروحا للبيع ابتداء من 13 يوليو بسعر يبلغ حوالي $180 أمريكيا. هل أنت متحمس لهذا الهاتف الجديد من سامسونج؟ أخبرني رأيك في التعليقات. كان هذا كل ما لدي لفيديو اليوم، أتمنى أنكم استفدتم واستمتعتم. شكرا لكم على حسن المتابعة، وأضرب لكم موعدا في فيديو قادم إن شاء الله. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.